حتى انا خدمت وكافحت باش نجمع الفلوس وباش ندير شي مستقبل زوين ليا والوالدين، وباش حتى انا نتزوج ويكونوا عندي وليدات. خدمت في واحد المحل بالنهار وبالليل، كنت كنضرب تماره وكنحسب الدرهم بخو، وكنقول غير نزيد نصبر ما بقى والو يجيب ربي الفرج. كنت كنشوف صحابي شي طالع وشي هابط، وانا باقي كنتحارب على حلم واحد صغير نحققه، ولكن في الاخر كلشي ما مشاش كيف كنت بغيت انا. وليت كنعيا بلا حتى شي نتيجة، والضغط عليا من كل جهة، مكاينش اللي كيعطيني شي تقدير. تعلمت درس واحد، ماشي اي خدمة كتوصلك لك الطريق اللي بغيتي. كان عندي حلم واحد، نبدل حياتي ونكون واقف على رجلي ونفرح براسي واللي معايا، ولكن الطريق ما كانت سهل. حتى على العلاقة ديال الحب ديالي تاثرات بهاد الضغوط، قلة الوقت فيها والتعب والتفكير الزايد، كلشي ولا ثقيل. في الاخر ما تيقتش كيف كنت كنتسنى نعيا بلا حتى شي نتيجة، والضغط من كل جهة. تعلمت واحد الحاجة، ماشي غير تخدم وتكافح، خاصك توازن بين الخدمة والحياة ديالك والناس اللي كيبغيوك. الا دازت عليك هاد المرحلة راه ماشي انت غير بوحدك. الا بغيتي نهضر على هاد التفاصيل متنساش دير معاك واحد like، واحد abonner، دير شي commentaire زوين نهضروا فيه بصراحة. كاين معكم خوكم دريس، نتلاقاو في ال partie الجاية. تهلاو.